الدرس الخامس والأخير في الوحدة التانية من الألجبرا. Multiplying and dividing algebraic fractions. لما كان بيبقى عندي two fractions 2/3 times 5/7 ومعمل لهم multiply، كنت باخد numerator times numerator 2 times 5 over denominator times denominator 3 times 7، يبقى 2 times 5 10 3 times 7 21. طيب 4/5 times 5/3، هنا في عندي common factor يبقى بعمل simplifying divide 5 equal 1 divide 5 equal 1 وبعد كده بعمل 4 times 1 equal 4 1 times 3 equal 3. ده في الفراكشنز العادية. طيب بالنسبة للفانكشنز أو الالجبريك فراكشن نفس الكلام بالظبط، كل الخطوات اللي أنا ماشي عليها من البداية. أول حاجة factorization of numerator and denominator. هنا في common factor x، بعد ما هطلعه هيتبقى لي x plus 5 over ده trinomial هفتح له قوسين هيبقى x و x، والبرودكت بتاعي هنا negative 6 والsum positive 1 يبقى positive 3 times negative 2 إشارتي multiply. تمام. بعد كده factorize numerator and denominator هفتح قوسين x و x والبرودكت 10 والsum negative 5 هيبقى negative 2 times negative 5. تمام. تحت difference of two squares يبقى قوسين واحد plus والتاني minus x و x و5 و5. وصلت للمرحلة دي هطلع طبعا الدومين نفس الخطوات. domain equal all real numbers minus هنا negative 3 2 negative 5 5. بعد ما خلصت الخطوة دي هشوف لو في عندي common factors between numerator and denominator. طيب هنا في x minus 2 وهنا في x minus 2، فعلامة المالتبلاي ينفع ان انا اشتغل النوميريتور بتاع الفراكشن مع الدينومينيتور بتاع الفراكشن التاني، يبقى انا هشيل x minus 2 x minus 2 من الناحيتين. وهنا في x plus 5 و x plus 5 هشيل x plus 5 و x plus 5، وهنا x minus 5 over x minus 5 هشيل ده كله مع بعض. اتبقى لي x times 1 times 1 times 1 يعني equal x over x plus 3 times 1 times 1 times 1 يبقى x plus 3. هي دي المالتبلاينج. طب كان في عندي property مهمة جدا في المالتبليكيشن اسمها المالتبليكيتيف انفرس. يعني لما كان يبقى عندي الاكس equal 2 over 3 كنت بقول المالتبليكيتيف انفرس بتاعها x باور نيجاتيف 1، كنت بعمل reciprocal بقلب الفراكشن بيبقى 3 over 2. يبقى انا لو عندي الاكس هنا نيجاتيف سكوير روت 3 over 4 عاوز اجيب الاكس باور نيجاتيف 1 يعني المالتبليكيتيف انفرس بقلب الفراكشن reciprocal، ما بغيرش الساين، الاشاره بتاعتي نيجاتيف زي ما هي بس 4 over سكوير روت 3. طيب نفس الكلام في الفانكشن. لو انا عندي فانكشن x equal x plus 1 over x minus 5 يبقى الريسبروكال بتاعها او المالتبليكيتيف انفرس بتاعها n باور نيجاتيف 1x. كل اللي هعمله ان انا هقلب الفانكشن دي هتبقى x minus 5 over x plus 1. طب ايه الفرق؟ الفرق في الدومين. لما بتبقى الفانكشن عادية كده الدومين هنا عبارة عن real numbers minus الset of zeros of denominator اللي هي الايه؟ ال5. لكن مع المالتبليكيتيف انفرس الدومين بيبقى الريال نمبر minus السيت اوف زيروز بتاعت الفانكشن كلها، يعني بتاعت النوميريتور والدينومينيتور بتبقى 5 and negative 1. ال5 هنا والنيجاتيف 1 في الدينومينيتور. نشوف example. If nx equal x power 3 minus 4x power 2 minus 5x over x power 2 minus 25. Find n power negative 1x. Find n power negative 1 negative 1
if n power negative 1x equal 1/3 find the value of x. يبقى أنا عندي هنا 3 طلبات. تمام، هنشوف طلب كده وكل واحد فيهم هنعمله ازاي. أول حاجة هو عاوز n power negative 1x، يبقى أنا هاخد ال nx ده x power 3 minus 4x power 2 minus 5x over x power 2 minus 25. هعمل له factorization. النيميريتور عندي هاخد ال x as a common factor، يبقى x power 3 divide x power 2 minus 4x power 2 divide x 4x minus 5x divide x 5 over هنا difference of 2 square يبقى x plus 5 times x minus 5. كمل factorization. x وفوق هفتح قوسين x power 2 هتبقى x و x، البرودكت negative 5 والsum negative 4 هتبقى negative 5 times 1، وتحت x plus 5 times x minus 5. طيب هطلع الدومين هنا في المرحلة دي قبل ما أعمل أي خطوة تانية، أو ممكن الأول أجيب n باور نيجاتيف 1 x. تمام، وأقلب هخلي x plus 5 times x minus 5 over x times x minus 5 times x plus 1، وفي المرحلة دي هجيب الدومين هنا قلنا all real number minus set of zeros of numerator اللي هي negative 5 and 5 and set of zeros of denominator اللي هي ال 5 والنيجاتيف 1، وفي هنا منساش الزيرو. تمام، خلصت. اعمل بقى ايه simplifying. هشيل x minus 5 مع x minus 5 هيتبقى لي n باور نيجاتيف 1 x equal x plus 5 over x times x plus 1. طيب انا خلصت الطلب الاولاني اللي هو طلبه اللي هو ال n باور نيجاتيف 1 x. الطلب التاني بيقول لي find n باور نيجاتيف 1 نيجاتيف 1. يعني ايه؟ يعني عاوزني اشيل من هنا الاكس واخليها نيجاتيف 1. طيب هو انا ينفع اعوض عن الاكس هنا بنيجاتيف 1؟ تعال بص على الدومين بيقول لي ان انت ينفع تعوض عن الاكس بall real numbers ما عدا minus except negative 5 negative 1 0. يبقى انا ما ينفعش هنا اشيل الاكس واحط negative 1، يبقى دي undefined. ليه؟ because negative 1 not belong to the domain. negative 1 مش موجودة عندي على الدومين. تمام، او في الدومين. طيب الطلب الثالث اللي هو طلبه هنا بيقولك if negative 1x equal 1/3، يعني negative 1x اللي انت طلعتها دي equal 1/3 find the value of x. هات الفاليو بتاعة الاكس. عادي جدا، هعمل cross multiplication كده هتطلع لي اهي، هنقلها كده فوقيها 3 times x plus 5 equal الناحية التانية x times x plus 1 times 1. أحلها بقى يبقى 3 times x ب 3x plus 3 times 5 15 equal x times x power 2 plus x times 1 equal x. هودي الكلام ده كله الناحية التانية هتبقى x power 2 plus x minus 3x minus 15 equal 0. يبقى x power 2 plus x x minus 3x بنيجاتيف 2x minus 15 equal 0. factorize x و x product negative 15 و sum negative 2 يبقى negative 5 times 3. يبقى أنا عندي هنا ال x equal 5 وعندي هنا ال x equal negative 3، وهي دي ال values
of x. تمام. نشوف كده على السريع. complete. if nx equal x minus 8 over x, then the domain of n power negative 1x. أنا قلت الدومين هيبقى الريال نمبر minus set of zeros of numerator اللي هو 8 والset of zeros of denominator اللي هو 0. تمام. طيب if nx equal x minus 5 over x plus 3, then n power negative 1 4. يعني عاوزني اجيب المالتيبليكاتيف انفرس واعوض عن الاكس بكام؟ ب4. طب المالتيبليكاتيف انفرس هقلب الاتنين دول، هيبقى x plus 3 اللي هو ال n power negative 1 هيبقى x plus 3 over x minus 5. بعد كده هخليها الاكس ب4، هشيل الاكس هنا وهنا، هتبقى 4 plus 3 over 4 minus 5 هتبقى 7 over negative 1 هتبقى negative 7. هنا if nx equal 2x minus 4 over x plus 2, then n power negative 1 negative 2. يبقى أنا هعمل simplifying الأول 2 times x minus 2 over x plus 2. طب أنا هنا الدومين بتاع المالتيبليكاتيف انفرس عبارة عن real number minus 2 والنيجاتيف 2. يعني النيجاتيف 2 ما ينفعش أشيل الإكس هنا وأحط مكانها نيجاتيف 2، يبقى دي meaningless or undefined because negative 2 not belong to the domain. مش من ضمن الأرقام عشان هنا في minus 2 and negative 2.